كانك تتبع في ال news متاع التكنولوجي، نجم يكون عرضك في الايامات الاخرى برشا statut ات يحكيو على CES 2017، وراك سألت شنو هال CES. So تبعوا الفيديو باش تعرفوا اكثر. CES هي l'abréviation تاع Consumer Electronics Show، اللي هو معرض كيما ال IFA وال Computex، توري فيه الشركات شنو الجديد نتاعها وتخرج لنا les produits اللي كانت تخدم عليها عندها سنين. CES تعمل في بداية كل عام في لاس فيغاس، وهذه نسخته ال50. باش تعرفوا شنو الجديد نتاع CES 2017، ما تنساوش باش تتابعونا على ال page فيسبوك وال chaîne يوتيوب، خاطر باش يخرجوا les résumés على قريب.